Salam alaikum, Mac Messi Finicis, doctorant en sciences économiques et de gestion, où dans la série de vidéos, on va s'intéresser à la microéconomie et plus précisément les marchés, يعني programme S2. وبالنسبة لكل marché, غادي نبداو بأن احنا نعرفوا بلو marché ومن بعد نعطيو لي كاركتيرستيك ديالو ونشوفوا كيفاش كيتحسب ليكيليبر فيه. في هاد لا بروميير فيديو غادي نهضروا على لو marché de concurrence pure et parfaite. أول حاجة خاصنا نعرفوها c'est que le marché de concurrence pure et parfaite هو واحد لو marché اللي inexistant في la réalité. Mais obligatoirement في l'étude microéconomique كنبداو به باش نقدروا نستوعبوا les autres marchés. Alors في le marché de concurrence pure et parfaite كيكونوا عندنا plusieurs offreurs وهنا كاين le principe d'atomicité. يعني أن l'entreprise comme étant une unité راه elle n'impacte pas le marché. حيت هي بحال واحد l'atome par rapport au marché صغيرة بزاف. Donc هنا كنقولوا بلي l'entreprise est un price taker. يعني l'entreprise هي واحد البرونور دو بري. وفي هذا المارشي خاص يتحقق لنا واحد العدد ديال لي زاكسيون اللي هما ثلاثه. اولا كاين لاكسيون دو مارشي بور وهنا خاص تكون عندنا واحد لوموجينيتي يعني انه لي بيان ايشونجي في لو ميم مارشي خاص يكون عندهم لي كاركتيرستيك ايدونتيك يعني هادشي بور اسوري لانونيما اونتر لي اوفرور وخاص يكون لو ليبر اونتري دون لو مارشي يعني في اي لحظه يقدر يدخل اي اوفرور جديد لو مارشي يعني ما يكونش دي باريير على لونتري. ثانيا لاكسيون دو مارشي بارفي. Donc de 1 خاص تكون واحد la transparence du marché يعني les caractéristiques du marché اللي هما la qualité des produits, les prix ou les quantités sont connus par les agents économiques وخاص également تكون la parfaite mobilité des facteurs de travail يعني إذا مثلا كنت offreur في le marché X وبان لي le marché Y فيه واحد l'opportunité نقدر نهز les facteurs de production ديالي ونمشي pour produire au profit de ce marché sans aucun problème. وثالثا كاين لاكسيون دو كومبورتمون وهنا خاص لي زاجون ايكونوميك يكونوا راسيونيل يعني بالنسبه لو كونسوماتور il cherche à maximiser la satisfaction ديالو و le producteur cherche à maximiser le profit ديالو. دابا غادي ندوزو l'équilibre à court terme وهنا on suppose que le nombre des offreurs est fixe وكيكون معطينا ديجا في لي دوني. alors هنا l'équilibre se fixe par la confrontation de l'offre globale et la demande globale. alors غادي نديرو واحد ليكزارسيس باش نشوفو شنو هما القواعد اللي كنستعملو كيفاش كيتحسب l'équilibre في un marché de concurrence pure et parfaite. Alors, supposons بلي عندنا واحد المارشي كونكورونسيال فيه 20 انتربريز اللي عندهم واحد لا ستركتور دو كو توتال ايدونتيك اللي هي كو توتال ايغال 1 sur 2x au carré زائد 2x زائد 2 ولا فونكسيون دو دوموند ديال هاد لو مارشي هي x ايغال ناقص 90 بي زائد 590. السؤال الاول هو trouver l'offre individuelle et globale. ثانيا déterminer l'équilibre à court terme. كمعلومه في لي زيكزارسيس الاستاذ ماشي مضطر يقول لك لقى لوفر انديفيدويل ولا لوفر جلوبال عادي يقول لك شوف لي ليكيليبر يقدر ديريكتومون يقول لك كالكولي ليكيليبر ديال هاد لو مارشي دو كونكورونس بور بارفيت ا كور تيرم. مي حنا الهدف ديالنا هو نعرفوا التسلسل كيفاش كيكون باش نوصل لهاد ليكيليبر. القاعده اللي كنطلقوا منها هي لو بري ايغال كو مارجينال ولو كو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال اللي غادي يعطينا في هاد الحاله x plus 2 دونك x plus 2 égale à p. حنا اون شيرش لوفر انديفيدويل اللي هي اون كونتيتي دونك غادي نردوها كتكتب سو فورم دو x égale donc x individuel donc l'offre individuelle كتساوي p moins 2. وباش نلقاو لوفر جلوبال ديال لي زونتربريز اللي عندنا كنديرو لوفر جلوبال كتساوي لوفر individuelle فوا لو نومبر دونتربريز. هنا دونك عندنا 20 انتربريز دونك لا فونكسيون دوفر جلوبال هي 20 بي ناقص 40. ودابا مور ما لقينا لوفر جلوبال ندوزو ليكيليبر ا كور تيرم. و اون فوا كنقولوا ليكيليبر خاصنا نعرفوا بلي مطلوب منا لو بري ولا كونتيتي ديكيليبر اي لو بروفيت. Alors déjà, l'équilibre à court terme un marché de concurrence pure et parfaite se détermine par la confrontation de l'offre et la demande. L'offre déjà حسبناها و la demande déjà عندنا في les données. Donc غادي نديرو 20 بي ناقص 40 كتساوي ناقص 90 بي زائد 590 وهنا غادي يخرج لنا لو بري كيساوي 5.73. و une fois كنلقاو لو بري كنشدوه ونعوضوه في لا فونكسيون d'offre globale. Donc la fonction d'offre globale déjà عندنا 20 بي ناقص 40 دونك لا كونتيتي هنا غادي تخرج لنا كتساوي 74.6. الوغ من بعد ما كنحسبوا لو بري ولا كونتيتي ديكيليبر كندوزو لو بروفي. لو بروفي كيساوي الغوسيت توتال ناقص الكو توتال. لا غوسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر دونك في هاد لو كا هي 5.73 فوا 74.6 ناقص الكو توتال. هذاك لو كو توتال كنمشيو لا فونكسيون ديال الكو توتال وكنعوضوا الاكس اللي هي لا كونتيتي بلا كونتيتي ديكيليبر اللي خرجت لنا اللي هي في هذه الحاله 74.6. الوغ في هذا لو كا غادي نلقاو باللي لو بروفي خرج سالب دونك ناقص 2505.82 ومادام خرج لينا لو بروفي سالب هذا كيعني ان ا كور تيرم هاد لي 20 انتربريز سوبيس اون بيرت دو 2505. دونك الا كان
ايجابي دونك غادي نقولوا بلي هاد لونتربريز ديجاج ان بروفي. باغ كونتر الا كان سالب هاد لي زونتربريز سوبيس واحد لا بيرت اللي هي في هاد لو كا 2505. الوغ اهم حاجه خصكم تركزوا معايا فيها سي كو ملي كنكونوا كنخدموا لا ميكرو ايكونومي حنا ما كنخدموش لي مات. دونك سي فري كيكونوا دي كالكول مي هذا واحد يعني واحد لا ماتير كتختلف واحد شويه على المات. دونك اهم حاجه هنا هو داك لو كومونتير شنو هي لا سينيفيكاسيون ديال داكشي اللي لقينا. دونك توجور ملي كنكونوا كنخدموا ان اكزرسيس دو ميكرو ايكونومي اون فوا نكمل ليكيليبر نزيد واحد لو كومونتير تما فوالا هاد لونتربريز ا كور تيرم ها شحال لا كونتيتي ديكيليبر ديالها ها شحال لو بري ها شحال خرجنا لو بروفي. Alors كنا بدينا لا فيديو ديالنا بان حنا عطينا لي كاركتيرستيك ديال هذا المارشي دو كونكورونس بور اي بارفيت. ومن لي كاركتيرستيك قلنا انه كاين واحد ليبر اونتري يعني ان نيمبورت كيل انتربريز في نيمبورت كيل مومون بو انتيغري هذا لو مارشي. دونك ا لون تيرم اوتوماتيكمون غادي تزاد لو نومبر دونتربريز وليكيليبر ديالنا غادي يتبدل. الوغ دابا ندوزو لنفس ليكزارسيس ديالنا ديال قبيله ونشوفوا كيفاش كيتحسب ليكيليبر ا لون تيرم ونشوفوا ايغالمون كنديروا نحسبوا ا لون تيرم شحال العدد ديال لي نوفيل انتربريز ايون انتيغري لو مارشي. À long terme, باش نلقاو ليكيليبر خاصنا نديرو لا ديريفاسيون ديال كو توتال موين بارابور ا اكس كيساوي 0 وتما كنلقاو لا كونتيتي ديكيليبر وموراها كنشدو ديك لا كونتيتي وكنعوضوها في ليكواسيون كو توتال موين ايكال بري. والو هنا كنلقاو لو بري ديكيليبر ديالنا. الوغ غادي ناخدو نفس ليكزارسيس اللي خدمنا عليه قبيله ونحسبوا له ليكيليبر ا لون تيرم. دونك عندنا ديجا لا فونكسيون دو كو توتال كتساوي 1 sur 2x au carré plus 2x plus 2. اول حاجه خاصنا نلقاو الكو توتال موين. دونك الكو توتال موين كيساوي الكو توتال divisé sur x. Alors le coût total moyen غادي يخرج لنا 1 sur 2x plus 2 plus 2 sur x. Alors غادي نشدو هاد لا فونكسيون غادي نديرو لا ديريفاسيون وغادي تخرج لنا لا كونتيتي كتساوي 2 ونعوضو في ليكواسيون كو توتال موين ايكال بي وتما غادي نلقاو بلي لو بري ايكال 4. ومن بعد كندوزو لو بروفي. دونك كوم توجور باش نحسبوا لو بروفي كنديرو روسيت توتال ناقص كو توتال. روسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر ناقص الكو توتال. دونك كنشدو لا فونكسيون دو كو توتال وكنشد نعوضو الاكس اللي هي لا كونتيتي بلا كونتيتي ديكيليبر اللي خرجت لنا. دونك توجور في ليكيليبر ا لون تيرم كنلقاو بلي لو بروفي ايكال 0. دابا مور ما حسبنا ليكيليبر ا لون تيرم كيبقى واحد السؤال اللي هو شحال العدد ديال لي نوفيل انتربريز اللي دخلوا لو مارشي. الوغ باش نديرو هادشي كنشدو لا فونكسيون دو دوموند جلوبال اللي هي ناقص 90 بي زائد 590 ونعوضوها بلو بري ا لون تيرم اللي هو 4. دونك في هاد الحاله لا دوموند جلوبال هي 230. دونك المارشي كيطلب 230 يونيتي. الوغ حنا ديجا لقينا في ليكيليبر ديالنا ا لون تيرم ان كل انتربريز كتنتج 2 يونيتي بور ساتيسفير لو مارشي. Et puisque كل entreprise كتنتج 2 unités وعندنا في المارشي 230 unités دونك باش نعرفوا لو نومبر دونتربريز توتال في المارشي كنديروا 230 على 2 وغادي نلقاو بلي عندنا في المارشي 115 انتربريز. وبما ان السؤال هو شحال لو نومبر دي نوفيل انتربريز غادي خصنا نقصوا لو نومبر توتال دي انتربريز من لو نومبر دي انتربريز اللي كان عندنا ديجا في لو كور تيرم اللي هو 20. دونك ا لون تيرم كيكون عندنا 95 انتربريز جديده qui ont intégré le marché. Voilà, pour récapituler, toujours le marché de concurrence pure et parfaite qui compte maintenant. Qu'est-ce qu'on a une fonction de demande du marché et une fonction du coût total qui compte maintenant l'équilibre à court terme, les le prix, la quantité ainsi que le profit à court terme. Automatiquement, puisque qu'il y a une libre entrée, d'autres entreprises vont intégrer le marché à long terme. Donc, le prix ou la quantité d'équilibre et le profit à long terme. Ou le profit qui m'a à long terme dit que ça oui 0. Au fil le nombre des nouvelles entreprises ayant intégré le marché. Voilà, donc هادشي اللي نقدروا نقولوا في هذه الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم باش يستافد اكبر عدد ديال لي étudiants. Et bien sûr, si vous avez des remarques ou des questions, n'hésitez pas à انكم تخليوهم لي soit في des commentaires soit vous me contacter sur Facebook. Ciao ciao.